السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذا ندوزو السؤال الخامس كيقول on considère la fonction h définie par cette formule. Donc calculer h moins 1 de 0. أنا كنقول بالفرنسية باش نترجم الناس اللي يقراو بالفرنسية. داكور دونك هما بار ديفو راه اعتبروا بأن الدالة تقبل الدالة عكسية عفوا. بار ديفو يمكن نبينوها حنايا. واحد المسألة اللي بنشير ليها هاد لو نومبر هذا دونك on peut montrer facilement que quel que soit x appartenant à R x plus racine de x carré plus 1 هذا دائما positif, même strictement même positif, d'accord. نقدروا نديرو disjonction des cas. Alors si x positif, donc x carré plus 1 strict positif, la racine positive ou x positif, donc là c'est évident, d'accord. Alors si x négatif, donc غادي نمشيو des équivalences successives. هذا positif, équivalent à dire que racine de x moins carré moins plus 1 est supérieur à moins x, ou هذا qui est positif, d'accord. Donc nous jugeons positif, donc ceci équivalent à dire que x carré plus 1 est supérieur à x carré, donc ceci équivalent à dire que 1 positif, on va dire vrai, d'accord. Donc حتى هذه بتكون vrai. Donc qu'est-ce qu'on constate? Qu'on constate que هذه دائما strict positif. ما عليناش، هذا ماشي غرضنا ولكن جوست باش نستافدو. دابا المطلوب منا هو نلقاو اش. il faut trouver donc alpha un réel tel que h donc alors soit alpha en A soit alpha appartenant à R tel que بحيث يكون h moins 1 de 0 هي alpha. Ceci équivalent à dire que h de alpha بتكون هي 0، d'accord. donc إذا يكفي نحلو هاد المعادلة كتساوي صفر. إذا عندنا h de x كتساوي صفر باش نقلبو على alpha تكافئ أن داكشي اللي لداخل خصو يكون دونك ln بعدا ln x plus racine x carré plus 1 égale à 0 اللي هي ln de 1، d'accord. donc ceci équivalent à dire que x plus racine de x carré plus 1 خصها تساوي لينا واحد تكافئ أن racine de x carré plus 1 كتساوي واحد ناقص x. Voilà. Alors هنا واحد المسألة. إذا هذاك x اللي غادي يحقق ليا هاد العلاقة هادي خص يحقق بأن الشرط هو أن moins x est supérieur à 0. علاش؟ باش لأن moins x كتساوي واحد لا racine اللي هي positif، c'est-à-dire أن x ما يفوتش واحد، d'accord. راه عندنا هذا كاع strict même، دونك هذا راه غيكون strict. دونك alors هنا غادي نقولو supposons que x غيكون strictement inférieur من 1. دونك نكملو. دونك غادي تكون عندنا واحد l'équivalence هنايا. alors مع هاد لا كونديسيون عندنا équivalence. attention إلا ما كانش هاد لا كونديسيون راه ما كاينش équivalence. donc x carré plus 1 كتساوي غادي نرفعو au carré هادي à moins x au carré اللي هي 1 moins 2x plus x au carré. صافي غادي نقصو x carré من الطرفين وواحد من الطرفين، دونك غتبقى ليا بأن moins 2x égale à 0. ceci équivalent à dire que x égale à 0. voilà. donc إلا فريمون إلا جينا عوضنا h de 0 غادي نلقاوها هي ln de 0 plus racine de 0 carré plus 1 اللي هي ln de 1 اللي هي 0. دونك الجواب Q5 h moins 1 de 0 هو 0. فوالا. وندوزو السؤال الموالي. alors السؤال الموالي دونك كيقول calculer la limite suivante. d'accord. donc la limite أول حاجة كنلاحظ أن x غادي لواحد العدد، d'accord. دونك إلا عوضت في الوسخ غادي نلقى هنايا racine ديال ويتيام ديال racine troisième ديال 8 moins 2 sur وهنا لتحت غادي نلقى هي 0. دونك غادي نلقى في لا فورم انديتيرميني اللي هي 0 sur 0، d'accord.
الوغ في هاد القضيه هادي كنصحكم دائما انكم تقلبوا على اولا تخدموا بطريقه ديال العدد المشتق. اذكر ان الا كانت اف الوغ اف est dérivable فواحد لو بوين dérivable en x0 يكافئ ان الليميت انه يوجد L appartenant à R tel que limite quand x tend vers x0 ديال معدل التغير f de x moins f de x0 sur x moins x0 هذه كتساوي L النومبر réel. داكوغ عندنا تكافؤ بيان سور، وفي هاد الحالة دونك هادي كنسميوها f prime de x0 هاد العدد هذا. داكشي علاش سميتها طريقة العدد المشتق. هاد الطريقة دائما كتكون عندي ملي كيكون عندي x يؤول إلى عدد، طونسيون جوج الحوايج، x يؤول إلى عدد ماشي ما لا نهاية أولا ناقص ما لا نهاية، دونك وكيكون عندي لا فورم انديتيرميني اللي هي زيرو لا زيرو. صافي هادي كنفكر بزاف، كنكون يعني متيقن واحد النسبة كبيرة أننا غادي نقدر نخدم بالعدد المشتق. دونك غادي ناخدو لا فونكسيون سويفونت ديالنا هي هادي. دونك f de x كتساوي racine troisième ديال x plus 8. داكوغ دونك هادي معرفة لما يكون x محصور إذا ستريكتومون بين موان 8 بلس لانفيني. فوالا داكوغ لا عفوا أنا ماشي ستريكتومون، يعني محصورة بين موان 8 و بلس لانفيني. وي فوالا إذا كان x كبر من موان 8 و إيكال x بلس 8 بتكون بوزيتيف، لأن عندي أتونسيون ديال لا غاسين أنيام دونك معرفة على خص يكون الداخل يكون موجب. صافي ما عليناش، ما عندناش مشكل في هاد القضيه ديال التعريف. دابا غادي ندوزو دونك غادي نكتبو هاديك لا ليميت كيو 6. دونك الا جيتي تشوف كيو 6 اللي هي الليميت عندما يؤول اكس يؤول الى زيرو، دونك اكس زيرو ديالي هو زيرو، دونك غادي تكون هنا اف دو اكس. وشنو هي اف ديال جوج؟ هي اف دو زيرو. داكوغ ولتحت اكس موان زيرو. حنا كنعرفو بان لا فونكسيون f associée racine x plus 8, racine troisième x plus 8 est dérivable sur le domaine ديالها ولكن ouvert, voilà, car elle est irrationnelle, d'accord, elle est irrationnelle. Voilà, s'écrit de la forme racine énième de p, avec p un polynôme, p وحدودية. Donc il est dérivable sur tout l'intervalle, et en particulier en zéro. لأن زيرو كاين في هاد الانترفال. داكوغ دونك هاد لا ليميت هادي غادي نرجع ليها، اش غتساوي ليا هي اف بريم في زيرو. داكوغ دونك يكفي نديريفي هاد لا فونكسيون، غادي نديريفيها هنايا. الوغ ندوزو دابا لا ديريفي ديال اف دو اكس. داكوغ دونك اف بريم دو اكس هي x plus 8 à la puissance 1 tiers le tout prime. Donc dit dérivée de là il y a 1 tiers x plus 8 prime fois x plus 8 à la puissance 1 tiers moins 1. Là il y a 1 tiers x plus 8 prime il y a 1 وهذه بتبقى لنا هي x plus 8 à la puissance donc il y a moins 2 sur 3. Moins 2 sur 3. Donc finalement il y a 1 sur racine, donc 3 racine troisième ديال x plus 8 au carré. Voilà, il a درنا f prime de 0, il a عوضنا هي 1 sur 3 racine troisième ديال 8 au carré. Donc هاد لو كاري راه عندي الحق نديرو على برا ولا داخل، ما عنديش مشكل، كاينش حتى مشكل هنايا. Donc racine troisième ديال 8 هي 2 و 2 au carré il y a 4. 2 au carré il y a 4 ou 4 fois 3 il y a 12, il y a 1 sur 12. Donc la limite ديالنا donc finalement Q6 il y a 1 sur 12. Voilà. كاين واحد الطريقة أخرى ولكن طويلة شوية اللي هي الضرب في المرافق.
صافي مرافق ديال الفوق والتحت الى اخره ونختزلو. فوالا حتى هي راه طريقه صحيحه. وندوزو السؤال الموالي. الوغ نكملو مع السؤال السابع اللي هو كيتعلق بلي نومبر كومبلكس الاعداد العقديه ليكن الفا عددا حقيقيا و حلا للمعادله التاليه زد كاري موان وحسب كيو 7. دونك اول حاجه عندنا المعادله تكافئ دونك هي زد كاري موان دو كوس دو الفا 7 plus 1 est égal à 0. Alors, on va calculer delta. Delta, il y a moins 2 cosinus de alpha, le tout au carré, moins 4. Là, il y a 4 cosinus au carré de alpha, moins 4. On va factoriser au 4, on a cos carré de alpha, moins 1. Et après, je n'ai cos carré alpha moins 1, il y a moins sinus au carré de alpha. Alors c'est très simple, ممكن يعني نجبدوها من هاد العلاقة راه كتعرفوها كاملين. سينوس او كاري بلس الفا او كاري كتساوي 1. فوالا. دونك هذا اي ستريكتومون نيجاتيف، يساوي دونك ستريكتومون نيجاتيف. اش كيساوي ايضا؟ كيساوي هو دونك جوج اي سينوس دو الفا لو تو او كاري كي نيجاتيف. هاد لو نومبر هذا سي ان نومبر ريال نيجاتيف. Alors la fonction l'équation admet deux solutions conjuguées اللي هما غادي نوضعهم هنايا اللي هما Z1. اش كتساوي Z1 كتساوي دونك جوج كوس الفا موان 2i sinus alpha sur 2 صافي. اولا نقدروا ناخدو هنا لا الصم. دونك هي شحال هادي؟ هي جوج نختزلو هي كوس الفا بلس اي سينوس الفا اللي هي الكتابة الأسية اللي غنكتبوها هي اكسبونسيال اي الفا. زد 2 سي زد 1 بار اللي هو مرافق اللي هو اكسبونسيال موان اي الفا. داكوغ. علاش؟ بوركوا سا؟ باسكو الفا سي ان ريال. فوالا. داكشي علاش هادي كتابة مثلثية وهادي كتابة أسية. هادي مثلثية وهادي أسية. Alors قال لك سيدي ليكن عددا حقيقيا ليكن ألفا عددا حقيقيا و حلا. Alors si A est égal à Z1 إلا خدينا الحل الأول اللي هو إكسبونسيال إي ألفا. Alors إلا بغينا نحسبو دونك A à la puissance n plus 1 sur A à la puissance n هي إكسبونسيال إي n إي ألفا à la puissance n plus exponentielle moins i alpha. تمشي معكم غير بشويه باش تفهموا. داكوغ. à la puissance n وهادي هي exponentielle i alpha n قواعد ديال الأس قوة وقوة plus 1 sur exponentielle i alpha n. دونك شنو هي هادي؟ 1 sur هي exponentielle moins i alpha n. D'accord. هذا c'est un nombre réel وهذا c'est un nombre réel donc المقابل ديالو. donc d'après les formules de l'air هذه هي جوج كوسينوس ديال الفا n. الزاوية هي الفا n هنايا. d'accord. voilà. et si A est égal إلا خدينا Z2 donc A à la puissance n plus 1 sur A à la puissance n. donc اش بيتبدل فقط هنا في الأول بيولي عندي موان الفا بيتبدلو غير الترتيب plus exponentielle plus 1 sur exponentielle moins i alpha à la puissance n il y a exponentielle moins i alpha n plus exponentielle i alpha n اللي هي نفس الشيء هي جوج كوسينوس الفا n. دونك كنستنتجو بان كيف ما كان a السوليوشن ديال هاد ليكواسيون دونك qz alors نديرها باللون المغير q7 pardon donc q7 est égal 2 cosinus de alpha n. Voilà. Voici d'après les formules de l'air. وراه درت واحد الفيديو ديال لا لينياريزاسيون الاخطاط ممكن تطلعوا عليه تستافدوا فيه كلشي العلاقات فيه ديال اولير لي فورمول لي دو فورمول دو ليف ولا فورمول دو موافر. داكوغ. فوالا. دايوغ انا راه خدمت هنا بموافر فاش درت هاد لا بيسونس هنايا راه خدمت بموافر هادي. داكوغ. اي لا فورمول دو موافر. ونتلاقاو مع السؤال القادم.
Alors, ندوز دابا السؤال الآخر حتى هو ديال الأعداد العقدية لي nombres complexes. Alors, on pose A est égal I racine de 3. D'accord. B est égal à racine de 3 facteur de 1 demi plus I racine de 3 sur 2. Ou lambda. Lambda est égal à R facteur de cos θ plus I sinus θ. C'est la forme trigonométrique ديالها. Avec R strictement positif و θ محسوبين 0. قال لك حدد R et θ لكي تكون الأعداد العقدية A لامدا B في هذا الترتيب 3 حدود متوالية لمتتالية هندسية. هنا واحد القضية اللي بنشير لها هو أن المتتاليات راه ماشي بالضرورة، حنا قرينا الصراحة المتتاليات اللي تيكون عندهم لي تيرم غيال، ستادير مني تتحسب يو ان عدد حقيقي، ولكنها كاينين متتاليات اللي كيعطيونا في الاخير ان دائما عدد صحيح طبيعي، ولكن يو ان كنهضر على يو ان هذاك يقدر يكون عدد عقدي، وهادشي اللي كنشوفوه دابا. ولكن للاسف في البكالوريا راه ما تنقراوش، حنا كنكتفيو فقط بالاعداد الحقيقيه. دونك راه نفس الخدمه ما عليناش. هنا واحد القضيه اللي غادي نفكر بها هي الخاصيه المميزه ديال متتاليه هندسيه. D'accord. Ou là, ce qu'on appelle en français la propriété caractéristique d'une suite géométrique. شنو هي؟ كتقول لك اسيدي إلا كانوا UN alors UN-1 et virgule UN si UN-1 virgule UN et UN plus 1 sont ou là, pardon, UN est géométrique, UN متتالية هندسية, si seulement si, donc quel que soit n appartenant à n, bien sûr on غادي نفترضوا بأن UN معروفة على n, alors لكل n ينتمي إلى n. إلا خدينا UN moins 1 داكوغ وضربناه في UN plus 1 غنلقاو داك لو تيرم اللي وسط منهم او كاري. إذا هذه خاصية أساسية ومهمة بزاف تسمى الخاصية الألوغ إلا كانوا ثلاثة الحدود هادو UN moins 1 UN plus 1 مع UN هادو حدود متتابعة. إلا شدينا الأول مع الثالث ضربناهم غادي نلقاو الوسطاني أو كاري. صافي الوسطاني هو يو ان بيناتهم، ها هي يو ان موان 1 وهنا يو ان بلس 1 وهنا يو ان. إلا درتي الضرب ديال هاد الجوج اش غتلقى هادي أو كاري. صافي. الوغ بالاستفادة غادي نعطي حتى الخاصية المميزة ديال أريتميتيك. دونك يو ان إيت أريتميتيك حسابية arithmétique يكافئ أن quel que soit n appartenant à n. دابا لا إلا شدينا un moins 1 وزدنا عليها un plus 1 غادي نلقى الضعف ديال ديك اللي في الوسط. فوالا هادي حتى هي راه نقدروا نحتاجوها. صافي ما عليناش. الوغ رجعوا دابا للتمرين. أول حاجة بعدا اللي غادي ندير هي غادي نحاول نكتب الشكل المثلثي ديال هادو كاملين. Donc بالنسبة ل A غادي ناخد une autre couleur, d'accord. Donc بالنسبة ل A donc il y a I racine de 3 et racine de 3 fois exponentielle I pi sur 2. I pi sur 2 هي exponentielle I pi sur 2 هي I معروفة هادي، خاص كلشي يكون عارفها الله يرضي عليكم. هما exponentielle I pi sur 2 هي I exponentielle moins I pi sur 2 هي moins I exponentielle I pi هي moins 1 حتى exponentielle I0 bien sûr هي donc هي 1 voilà و exponentielle 2pi هي 1 دونك هادو خصو يكونوا معروفين وصافي ما عليناش. بالنسبة ل B كتساوي راسين دو 3 وهذا الزاوية اللي الكوسينوس ديالها 1 دومي والسينوس ديالها راسين 3 sur 2 هي بي sur 3 دونك هي راسين 3 exponentielle I pi sur 3 voilà. و لاندا بيان سور لاندا هي ار اكسبونونسيال اي تيتا. انا تنخدم بشكل اوسي احسن لانه كيبسط عليا في الخدمه.
Alors je vais revenir la question donc قال لك اسيدي A و لندا و B في هذا الترتيب حدود متتابعة. دونك بالنسبة لنا غناخدو UN moins 1 UN UN plus 1. دونك في هذا الترتيب يعني غيكون هنا A وهنا لندا وهنا B. هو لو تيرم اللي موراهم الثالث. دونك إلا جينا للعلاقة إذا إلا عوضنا دونك بلاصة UN غادي نعوض هنايا ب A. دونك A مضروبة في الأخراني اللي هو B اش غتساوي خصها تساوي لندا أو كاري اللي هو الوسط صافي. الوغ أ بي كتساوي لندا أو كاري دونك غادي نضرب أ بي أ فوا بي هي شحال هي راسين دو 3 اكسبونونسيال إي بي سور 3 فوا راسين دو 3 عفوا هنايا فوا إي بي سور 2 وهنا راسين اكسبونونسيال إي بي سور 3 تساوي لندا هي ار أو كاري اكسبونونسيال دو إي تيتا هي لندا أو كاري صافي. دونك تكافئ هنا هي 3 نضرب راسين 3 في راسين 3 وهنا لي زيكسبونونسيال دونك الزاوية غادي يتجمعو بي سور 2 بلس بي سور 3 المقام واحد هو 6 دونك غتبقى لنا 5 بي على 6 كتساوي ار أو كاري اكسبونونسيال إي دو تيتا صافي. الوغ ار كاري هنا هادي كتابة مثلثية عددين عقديين هادي تكافئ سي سولمون سي إذا ار كاري غتساوي 3 و 5 بي على 6 أولا بحال جوج تيتا خصها تساوي 5 بي على 6 بلس 2 كابي حيث كا ينتمي إلى زد صافي. طونسيون لأن هنايا مكايناش فقط هادشي مكيمعنيش فقط بأن جوج مساويين يقدروا يكونوا متوافقين بترديد بي بترديد دو بي عفوا. Donc, puisque R est positif, strictement positif, donc R غتساوي راسين 3 car R strictement positif. فهنا غادي نقسموها على جوج دونك تيتا كتساوي 5 بي على 4 وي عفوا هنايا راه 5 بي على 6 وهنا 5 بي دونك بتكون على 12 بلس كابي avec K appartient à Z. Alors بالنسبة ل R راه حددتو بقات لي دابا تيتا غادي نستعمل الكونديسيون اللي عطاوني محصورة بين 0 وبين بي دونك تيتا محصورة بين 0 وبين بي غادي نأثر 5 بي على 12 بلس كابي محصورة ستريكتومون بين 0 وبين بي غنختزل بي هو الأول دونك كا بتكون محصورة غادي نقص 5 بي على 12 دونك غتكون 5 ناقص 5 بي على 12 وهنايا 1 ناقص 5 على 12 اللي هي 7 على 12 هادي هي موان 0 فيرغول وهادي هي 0 فيرغول. لو نومبر الأونتي العدد الصحيح اللي محصور بين موان 0 و 0 هي 0 هو 0 عفوا. دونك فينالمون دونك بالنسبة للجواب اللي هو هادشي Q8 الوغ بالنسبة ل Q8 R كتساوي جذر 3 و تيتا كتساوي 5 بي على 12 لأن كا هي 0 لقيناها دونك هذا هو الجواب الصحيح. وندوزو السؤال الموالي. الوغ نكملو مع السؤال التاسع. السؤال التاسع فيه واحد ليميت اللي ما سهلاش دونك لا ليميت سويفونت Q8 هي الليميت عندما x يؤول إلى بلس لانفيني ديال طونجونت بي اكس sur 2x plus 1 le tout à la puissance 1 sur x. الوغ هنا هاد القضية لاحظوا معايا هادي فيها واحد لا بيسونس 1 سور اكس هادي الدالة أسية اللي درتو في القسم داكوغ الدالة أسية اللي هي أ أس إكس على شكل أ أس إكس بحيث أ خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف وكيخالف واحد. ألوغ شنو هو الإشكال اللي عندي هنايا؟ دونك الإشكال هو أن في لا فورم ديال هاد لا فونكسيون إذا حنا غادي نرجعو لا فورم الأصلية دونك أ على بيسونس إكس في التعريف ديالها هي اش هي اكسبونونسيال ديال اكس ان ا الى رجعتو للدرس وراه ممكن نبينوها تو سامبلومون هي اكسبونونسيال الين ديال ا اس اكس اكسبونونسيال ديال الين هي دونك هذه هي الداله العكسيه دونك راه بحال ما درنا والو الا درنا الا كومبوزينا اكسبونونسيال مع الين وهنا ا اس اكس هاد العلاقه راه صحيحه لكل اكس في ار ماشي حتى في كيو. اتونسيون حنا في بالنسبه
العلوم التجريبيه راه كيديروا غير بالنسبه الكيو، يعني عدد جذري، ولكن بالنسبه للسيونس مات راه كيديروا واخا يكون عندنا هنا اس حقيقي، دونك هادي كتهبط داك الاس كيخرج وكتبقى اكس فوا الين دو ا. فوالا دونك هادشي اللي غادي نطبقوه هنايا. دونك هادي كتساوي ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال اكسبونونسيال ديال 1 sur x ln ديال هاديك الطونجونت. دونك هنا غادي ندير ln ديال الطونجونت ديال px sur 2x plus 1. Voilà. Alors ce que je vais faire maintenant, غادي ناخد هاد العدد اللي في الاس ونحسب ليه بوحدو ونحسب ليه الليميت ديالو. داكوغ. دونك غادي ناخدو هنايا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x fois ln ديال tangente ديال px sur 2x plus 1. فوالا. اذا نحسب اول حاجه نحسب الليميت مباشره. اذا الا حسبت هذا غادي يعطيني زيرو. داكوغ. الوغ بالنسبه للداخل لاحظوا معايا الداخل هذه راه داله جذريه حدوديه على حدوديه. غادي نختزل دونك بتبقى لي هي الحد الاكبر هنايا الدرجه هي بي اكس على 2 اكس. دونك هذا غيقول بي سور 2، ولكن خصني نعرف واش بي سور 2 على اليمين ولا بي سور 2 على اليسار. دونك حنا كنعرفوا بان 2 اكس بلس 1 est inférieur et supérieur عفوا من 2 اكس. داكوغ. وبما ان اكس يؤول الى بلس لانفيني دونك غادي ناخدو اكس بوزيتيف ستريكتومون، يعني لارجومون بوزيتيف، حيت اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه. دونك الا قلبنا هذا 2 اكس بلس 1 غادي تولي انفيريور 1 سور 2 اكس. الا ضربنا الطرفين في بي اكس غتولي هنا في بي اكس ونختزلو اكس مع اكس في هذا العدد. دونك بيولي هاد لو تيرم اصغر من بي سور 2. دونك هادي غادي تقول بي سور 2 على اليمين. داكوغ. بي سور 2 على اليمين. الا جدينا الدائره المثلثيه لاكس ديال طونجونت ها هو، عفوا سمحوا لي ما رسمتوش مزيان. بي سور 2 فين هي بي سور 2 على اليسار، عفوا على اليسار ماشي على اليمين. الا درنا بي سور 2 على فين هي على اليسار، على اليسار يعني غادي نلونها بلون مغاير، يعني فهاد انا خدام في هاد لو فوازيناج هنا، يعني قبل من بي سور 2. علاش؟ لان لو سونس هو هذا، لو سونس دوريونتاسيون هو هذا. اتونسيون لو سونس يعني على اليسار ديالي تنقولوا ادغوا اغوش، في الحقيقه اغوش هو هذا. دونك لان قبل من بي سور 2 واحد شوي. الوغ الا كنتي قبل من بي سور 2 اذا الطونجونت الا صلنا الطونجونت كيفاش بيكون بوزيتيف. دونك الطونجونت هنايا بيقول لاش. اذا هاد الطونجونت هادي كامله فين بتقول، عفوا دونك هنا لاحظوا معايا كل ما قربت من بي سور 2 من جهه اليسار الطونجونت va augmenter كيطلع لفوق. دونك il va tendre vers plus l'infini. D'accord. Donc il va tendre vers plus l'infini. وبيسكو داكشي اللي داخل دونك دابا تيقول بلس لانفيني الان، دونك غادي تمشي لبلس لانفيني. دونك غادي ندير هنايا ناتي سمحوا لي غندير هادي دونك زيرو، وهاديك من هاد الالين كلها غتمشي بلس لانفيني. دونك كتلاحظوا بان عندي زيرو فوا بلس لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني، دونك سي اون اف اي. فوالا دونك ميمكنلياش نخدم مباشرة بهاد التعبير، خصني ندير ليه شي حاجة. هاد التعبير اللي اون اورانج. داكوغ. دونك جو في مانيبيولي هاد لو تيرم هاد اللي داخل الين، ساشون كو حنا كنعرفو بان العلاقة كتعطينا ان الطونجونت ديال بي سور 2 موان اكس اللي هي اللي كنسميوها كوطونجونت، لا كوطونجونت ديال اكس اش كتساوي المقلوب ديال طونجونت ديال اكس. داكوغ. غادي نخدم بهاد العلاقة هادي. دونك الا شدينا 1 سور اكس فوا ln ديال طونجونت ديال بي اكس سور 2 اكس بلس 1، et باش نقص عليه le nombre de x on va voir هي 1 sur x. D'accord. Donc elle dit quel que soit x strictement positif, largement positif, tangente donc c'est ln عفوا ديال 1 على مقلوب
ديال الطونجونت ديال بي سور 2 موان الزاوية السابقة اللي هي بي اكس على 2 اكس بلس ا. داكوغ، لاحظوا معايا انا عوضت هنا نقدروا نديرو كغونت اكس. شنو هو كغونت اكس ديالي؟ هو هاد لو تيرم. دونك هادي كتساوي 1 على اكس. الوغ الان ديال المقلوب هي موان الان، دونك موان الان ديال الطونجونت، وغادي نوحد المقامات لداخل. دونك المقام واحد هي دونك الجداء ديال الجداء ديال هاد الجوج هي 4 اكس بلس 2، والفوق غادي تكون عندي 2 اكس بلس بي، 2 اكس بي بلس بي موان 2 اكس بي. الوغ بتمشي 2 اكس بي مع 2 اكس بي بتبقى ليا بي، دونك فينالمون بقى ليا الفوق بي. فوالا تري بيان. نعاود دابا نشوف واش لا ليميت دونك واش تقادات. الوغ الليميت لداخل الا كان اكس طون فيغ لانفيني، هاد لو تيرم هذا غادي يمشي لزيرو، يعني 1 sur l'infini هي زيرو، و طونجونت زيرو بيمشي لزيرو بلس بيان سور، و بيان سور طونجونت تا هو غادي يمشي لزيرو بلس. اذا ln ديال زيرو بلس هي موان لانفيني، و موان لانفيني هنا دائما هذا زيرو، دونك دائما شكل غير محدد. داكوغ. الوغ دونك ceci équivalent à dire ولا est égal. غادي نزيد نقادها مزيان ديك لا فونكسيون. شنو غادي ندير؟ غادي نضرب في هذيك الطونجونت، فوالا، فوا ln ديال الطونجونت ديال بي سور 4 اكس بلس 2، وغادي نقسم عليها. دونك في 1 سور طونجونت بي سور 4 اكس بلس 2 فوا 1 سور اكس فوا موان 1 سور اكس. واش متفقين معايا؟ هاد التعبير هذا دونك مدرت والو، ها هما هادوك الجوج اللي كانوا عندي هما هادو، ها هما، و اش درت؟ ضربت في الطونجونت وقسمت على الطونجونت. داكوغ. ايوا كنلاحظ بان الداخل الالين هاد الداخل كيقول زيرو، دونك انا فكرت في ديك في هذيك الليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اكس الين اكس افيك كونت اكس هو الطونجونت كامل، داكشي اش ضربت. فوالا غندير اونتر بارونتيز باش تبان لكم. حتى اللي قال لي شي واحد منين جاتك هادي علاش درتي بالضبط، ها علاش، باش نحصل على هاد لا فورم ديال هاد ليميت الاعتياديه هادي. داكوغ. دونك تساوي، خلي هادي طونجونت بي سور 4 اكس بلس 2 ln ديال طونجونت ديال بي سور 4 اكس بلس 2، خليها هنايا. دونك هذا اش غادي ندير؟ تا هو غادي نشد هاد لو تيرم اللي داخل الطونجونت، غادي نضربو، ها هو، ونقسم عليه، فوالا، سور 4 اكس بلس 2. اذا فوا دونك باش تقسم عليه غادي نضرب 4 اكس بلس 2 سور بي فوا موان 1 سور اكس. متفقين معايا؟ اش درت من هنا من هاد الباساج لهاد الباساج؟ اش درت من هاد الباساج لهاد الباساج؟ ضربت في هاد 4 هادي وقسمت عليها، فوالا. اذا هاد لي دو تيرم الاخرانيين غادي نحسبهم، غادي ندمجهم مع بعضياتهم. اذا بتبقى ليا موان هادشي sur px, tout simplement sur px, صافي. فوالا. اذا غادي ناخذ بتيرم. اذا الا حطيت واحد لو شونجمون دو فاريابل هنايا، واحد اون بوز، اون فا بوزي grand x هو شحال؟ هو بي سور 4 اكس بلس 2. داكوغ. ولا باش ما يكلف لكمش هاد كغونت اكس الى اخره، نديرو تي مثلا اللي بغيتو، انا ما عندي حتى مشكل. نديرو كغونت اكس، خلي كغونت اكس يلا. alors puisque x tend vers plus l'infini, ceci équivalent à dire que grand x il est plus l'infini, donc grand x va tendre vers 0 plus. D'accord? Si va tendre vers 0 plus. إذا هاد الأولاني هذا غناخدو هاد الجوج الأولانيين، هذا غنسميه هذا 1
ونسمي هذا 2 ونسمي هذا 3. داكوغ. جو رابيل شنو هذا اللي حسبت انا هنايا دابا، شنو هذا، راه مشيت، راه هو هذا 1 sur x ln، دونك غادي نكتبو هنايا باش يبان لكم 1 sur x ln ديال طونجونت ديال px sur 2x plus 1. فوالا. واش وشنو هو هاد لو تيرم اللي اون اورانج اللي درت، هو هذاك اللي كاين في ليكسبونونسيال عندي، هو هذا اللي عندي في ليكسبونونسيال. دونك 2 هي الليميت quand petit x tend vers plus l'infini ديال pi sur 4x plus 2 sur tangente ديال pi sur 4x plus 2. هذه هي الليميت quand grand x tend vers plus l'infini ديال grand x على عفوا 0 plus على tangente grand x، اللي هي الليميت ديال quand x tend vers 0 plus ديال 1 sur tangente x sur x. وكنعرفوا بان الليميت quand x tend vers 0 ديال tangente x sur x هي شحال، هي 1. دونك هذه هي 1 sur 1 هي 1. دونك الليميت دونك 1 كتقول الى دونك الليميت ديال 2 هي 1 صافي. بالنسبه ل 1 d'abord, بالنسبة ل 1 on va poser un autre changement de variable. On pose maintenant blast, donc on va poser t هي tangente كاملة، tangente ديال pi elle a 4x plus 2. D'accord. Alors quand petit x tend vers plus l'infini, ceci est équivalent à dire que pi sur 4x plus 2 هذا va tendre vers 0 plus. Alors بلاتي في الدائرة المثلثية فين هو الزيرو هو هذا، فين هو المنحى هو هذا، دونك 0 بلس فين هي 0 بلس كاينة هنا. داكوغ. دونك إلا حسبنا في الطونجونت غادي نلقاو بوزيتيف، دونك هذا داكشي دونك سوسي إكيفالون أدير. دونك غادي نمسح هادشي اللي درت. مهم هاد لي سين راه مهمين بزاف تعرفو la vraie manipulation la bonne manipulation faite le cercle trigonométrique كتنفع. دونك هادي كتبان لي بان الطونجونت ديال pi sur 4x plus 2 تتقول حتى هي 0 plus، اللي هي تكافي شنو هي الطونجونت، هي t tend vers 0 plus. دونك بالنسبة لا ليميت 1، la limite 1 هي la limite quand petit x tend vers plus l'infini ديال هاديك الطوالة tangente etc. donc غادي نعوض مباشرة tangente هي t ln de t، و t قلنا بأن quand x tend vers plus l'infini équivalent à dire que t tend vers 0 plus. وشنو هي هاد لا ليميت، هادي اعتيادية، هادي هي دونك ليميت هي 0. d'accord. c'est 0 moins en fait. voilà. Et بالنسبة le troisième, c'est très facile, la troisième. ما تحتاجش كاع changement de variable. شنو غادي ندير في la troisième, c'est donc c'est la limite quand petit x tend vers plus l'infini ديال moins 4x plus 2 sur px اللي هي limite ديال quand x tend vers plus l'infini ديال moins 4x sur px. donc غنختزل bx هنايا، خديت الأكبر درجة على الحد الأكبر درجة. Donc c'est moins 4 sur pi en fait. D'accord. Voilà. Donc, finalement, limite. Alors, finalement. Ou la conclusion générale. On dirait la conclusion, لأن finalement, مازال ما وصلناش لها. Conclusion. Voilà, on va résumer. Donc, la limite quand x tend vers plus l'infini ديال 1 sur x ديال ln ديال tangente px sur 2x plus 1 va être égal à combien? Va être égal à donc 0 fois 1 fois moins pi fois moins 4 sur pi. Le produit ديال le produit ديال 3 limites parce que les 3 limites sont finies منتهية. دونك هذه اللي هي شحال، اللي هي 0. دونك هاد العدد اللي في الأس هنايا هذا طون فيغ 0. دونك ليكسبونونسيال ديال هاد لو تيرم فين غيقول فيغ ليكسبونونسيال 0
اللي هي شحال؟ اللي هي واحد. دونك هادي شحال؟ Q9. دونك d'où finalement donc la limite quand petit x tend vers plus l'infini ديال exponentielle 1 sur x ديال ln ديال tangente ديال px sur 2x plus 1 est égal à exponentielle de 0 est égal à 1. Voilà, donc Q9 est égal à 1. Voilà. ونتلاقاو في فيديو آخر مع الأسئلة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.